السلام عليكم صديقاتي ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا على خير في احسن ما يرام. اليوم نقدم لكم فريزي سهل وبسيط بنكهه الفانيلا، كيجي رائع بما انه موسم ديال الفواكه الحمراء. بالنسبه للفريز او الفرومبواز هذا هو الموسم ديالو. هاد التحليه كتجي رائعه وخفيفه وسهله وبسيطه، متكونه بالجينواز، وعندنا كريمه ديال دبلوماد وللتزيين دايرين غير كريم شونتي او كريم شونتي بالكريم تشيز، كيجي رائع ولذيذ. كنتمنى انكم تتبعوا الفيديو ونبداو على بركه الله مع المقادير. بالنسبه للجينواز كنحتاجوا لها 2 بيضات، عندنا 80 غرام ديال سنيده او سكر حبيبات، وعندنا 80 غرام ديال الدقيق المنخول، وكنحتاجوا نكهه الفانيلا او فانيلا حبوب او فانيلا سائله اللي عندكم يمكن لكم تستعملوها. كناخذ واحد لو بول وكنعملوا فيه 2 بيضات. 2 بيضات كنستعملهم كاملين، يعني البيض والصفر. الا بغيتوا ديروا الطريقه الاخرى ديال الصفر بوحدو عاد تضربوا البيض الابيض يمكن لكم، ولكن هذه الطريقه هي اسهل طريقه باش توجدوا الجينواز. كنعملوا معاه سنيده كامله 80 غرام، وعندنا نكهه الفانيلا وقبيصه ديال الملح، وكنضربوا هذا الخليط مزيان حتى يتضاعف لنا الحجم ديالو، تقريبا واحد 3 دقائق وحنا كنضربوهم حتى يكبر الحجم ديالو بحال هذا الشكل ويبيض لينا. كنزولوا الطراب الكهربائي وكناخذوا هنايا غناخذوا الدقيق عندي هنايا 80 غرام يعني قد سنيده قد الدقيق. كنغربلو مزيان وكنخلط الخليط، كنحركو بسباتول او لالوش ديال الخشب اللي عندكم يمكن لكم تستعملوها. كنحركو من الاسفل الاعلى باش ما نهبطوش هذاك البيض اللي طربنا. كناخذ نغربل بشويه وحنا كنخدموا هذاك الخليط. يمكن لكم تعوضوا واحد الكميه من هذا الدقيق بالنشا، كيجي خفيف به. يمكن لكم تزيدوا واحد راس معلقه ديال الخماره، هذه اضافه الا ما بغيتوهاش، راه الجينواز معروفه ما فيهاش الخماره. من بعد ما كنخلطوا الخليط كناخذوا واحد لاطه ديال الفرن وكنعملوا فيها بابي كويسون، ورق ديال الفرن، وكنكبوا هذا الخليط وكنمدوا بكودي او بسباتيل وكنضرب الطاوه على طاوله العمل، وكان باش يخرجوا من هذوك الفقاعات، وكندخلوا لواحد الفرن اللي كنكون مسخنينه على 180 درجه، شاعلين عليه الفوق والتحت واحد 8 دقائق او 10 دقائق الماكسيموم باش ما يقصحش لينا هذاك البسكويت ديال هذا الجينواز ديالنا وتولي تكسر لينا باش يبقى لنا ندي وطري. من بعد ما كنخرجوا الجينواز ديالنا من الفرن كنعملوه في الطاوله ديال العمل، كنحيدوه من الطاوه باش ما يقصحش لينا مازال، ونزولوا نخليوه حتى يبرد، وكنزولوا له هذاك البابي كويسو كيف ما لاحظتوا كيجي ندي وطري، ما كنفوتوش 10 دقائق ولا غادي يقصاح لينا. كنقطعوا 2 دوائر لان في الفريزيه ديالنا غادي نحتاجوا 2 طبقات. كنحاولوا هاد الطبقات يكونوا صغر من المول ديالنا. الا كنا غادي نستعملوا المول ديال 20 نقطعوه ديال 18 سنتيم. هادشي اللي درت. كيف ما كتلاحظوا ها هما 2 طبقات، وكيف ما كتلاحظوا الجينواز ديالنا هشيشه ورطيطبه. بالنسبه للكريم باتيسي كنحتاجوا ليه 250 غرام ديال الحليب اي 4 لتر، عندنا 2 اصفار ديال البيض، عندي 50 غرام ديال سكر حبيبات، عندنا 30 غرام ديال الكريمه بودره الكريمه الحلواني او نشا، عندنا 30 غرام ديال الزبده، كنحتاجوا واحد 3 الوريقات ديال الجيلاتين ونكهه الفانيلا. بالنسبه للكريم باتيسي قبل ما نبداو كنوجدوا الجيلاتين. انا استعملت 2 ولكن من الافضل ديروا 3 باش تجي الكريمه عاقده مزيان. كنديروها في ماء بارد كيف المعتاد، حي غير كتطلق تقريبا 1 دقيقه، وكنزولوها ونحتفظوا بها على جنب. بالنسبه للكريم باتيسي يمكن لكم تعملوا الطريقه اللي عجبتكم، انا كندير هذه اسهل طريقه. كنعمل كاسرونه فيها الحليب، كنعمل السكر، كنعمل بودره الكريم باتيسي او نشا لما عندكمش تعوضوها بنشا، كنعمل اصفر البيض وكنحركهم مزيان على البارد. من بعد كنعملهم على نار متوسطه مع التحراك المستمر، كنبقى نحرك باش ما يتلياش في الجوانب ديال الكاسرونه حتى تيعقد ليا الخليط مزيان. كنبقى ضروري بالتحراك. هذه الطريقه اللي كنستعملوا، هذه اسهل طريقه. يمكن لكم تستعملوا الطريقه الاخرى، يعني تسخنوا الحليب وتديروا في واحد لوبول، ديروا اصفر البيض مع سنيده
مع بودرة الكريم باتيسي وتخلطوهم مزيان. عاد ملي يطيب الحليب كتكبوا عليه وتخلطوهم وترجعوهم على العافيه حتى يعقدوا. من بعد ما كيعقد هاد الكريم باتيسي كنزولو من على النار، ضروري يعقد مزيان مع التحريك المستمر. كنزولو من على النار وكنعمل معاه الزبده. عندي 30 غرام ديال الزبده، وقلت لكم هنايا درت 2 اوراق ديال الجيلاتين، ولكن من الافضل ديروا 3 الاوراق ديال الجيلاتين باش يجيكم الكريمه شاده راسها مزيان. ونحركوهم مزيان مع بعضياتهم هذا الخليط حتى يتجانسوا العناصر ويولي كريمه ليس. يمكن لكم تصفيوها في هذه المرحله باش ما يكونوش فيها شي تكتلات. انا ما درت ليها والو، كيف ما كتلاحظوا كتجي نيت مقاده ما فيهاش تكتلات. من بعد كنعملها في واحد لو بول، كنقلبها في واحد لو بول وكنغلفها بالبلاستيك الغذائي ملامس ليها باش ما تكون لياش القشره. هنايا في هذه المرحله هذه كريم باتيسي ضايف لنا لها غير جيلاتين. هنايا باش تولي كريم دبلومه غادي نديروا لها كريم شونتيي. عندي هنايا واحد 4 لتر، يعني رابعه كريمه. يمكن لكم تستعملوا كريمه ما فيهاش سكر، غادي تكون من الافضل. الا كنتوا غادي تستعملوا كريمه بحال اللي استعملت من الافضل تنقصوا السكر في الكريم باتيسي. هنا كنطربوا الكريمه الشونتيي 250 او 4 كنطربوها على شكل شونتيي. بالنسبه اللي ما عندوش الكريمه السائله يمكن له يستعمل علبه ديال بودره الشونتيي مع 4 لتر ديال الحليب يطربوا مزيان حتى هو. من بعد كناخذوا نطربوا الكريم باتيسي ديالنا اللي كيكون برد لينا. هنايا ضروري هاد المرحله يكون بارد، يعني تقدروا توجدوا قبل ما توجدوا الجينواز. الكريم باتيسي هو الاول، توجدوا الجينواز فداك الوقيته راه كيكون كيبرد لكم. من بعد ما كيبرد لينا كنطربوه مزيان باش ما يبقاش لينا عاقد. من بعد كنبقى نضيف له شويه بشويه هذاك الكريم شونتيي اللي عندنا مع التحراك غير على مهل، يعني بسرعه منخفضه بزاف باش ما يهبط ليناش هذاك الكريم. كنخلطوه شويه بشويه. من بعد كنضيفوه ليه كامل ونخلطوه من الاسفل الاعلى باش ما يهبط ليناش الكريمه، ونخلطوه حتى يتجانس لنا هاد العناصر تتولي لنا كريم دبلومه. هذه هي الكريم دبلومه. كريم دبلومه في الاساس هي كريم باتيسي زائد جيلاتين زائد كريم شونتيي، كيولي سميتو كريم دبلومه. الخليط من بعد ما كيتجانس لنا العناصر كيولي لنا ليس وكريمي ولذيذ. الفانيلا مضافه لها، يمكن لكم تضيفوا لها اي نكهه بغيتوها، ولكن الفانيلا كتواتيها مزيان. من بعد كنوجدوا لا ميزون بلاص. عندنا هنا الجينواز ديالنا، عندنا واحد 2 ديسكات، عندنا هنا كريم دبلومه ديالنا، عندنا السيرو اللي كالمعتاد هو كميه ديال السكر الضعف ديالو، الماء والنكهه اللي بغيتو. هنا درت نكهه الفرومبواز. وعندي الفريز عندي احتاجيت واحد 2 علبات ديال الفريز. نصف الكميه غادي نحتاجوها مقطعه على النصف باش نعملوها على الاطار ديالنا. وهنايا كنوجدوا الاطار ديالنا، كنوجدوا في طبق التقديم لان مباشره غادي تحيديه. ومن الافضل الاطار اللي غادي تستعملي الاطار اللي كيتحل. الا كنتي غادي تحل باش تجيك سهله تحليه ضروري يكون اطار اللي كيتحل. او يمكن لكم تستعملوا البلاستيك الرودويد. انا استعملت بابي كويسو ولكن عذبني شي شويه، من الافضل ديروا الرودويد او اطار اللي كيتحل. هذا هو اهم حاجه. كناخذوا كندوروا عليه الفريز مقسوم غير على 2، يكون الطول ديالو حتى هو قدهم قد بعضياتهم. هنا كناخذوا واحد لو ديسك ديال الجينواز ديالنا كنحطوه في الوسط، يعني كنقول لكم صغر من المول بواحد سنتيم ولا سنتيم ونص. يعني الا كنتو غادي ديروا ديال المول ديال 20 ديروا اطار ديال البسكويت ديال الجينواز ديالكم 18 او 17 باش ندوزو هذوك الجوانب ديالو كله فريز. من بعد كنسقيوه مزيان باش يجينا نديو طري هذاك الجينواز، لان الجينواز كتكون شويه ناشفه ضروري تسقيها. من بعد كنكبوا واحد الكميه ديال الكريمه نقادوها فوق الجينواز ديالنا وندوزوها في الجوانب ديال على الفريز باش يشد لينا بلاصتو. هنا يمكن لكم تستعملوا الجبن الحلواني باش تعرفوا تخدموا به مزيان. انا استعملت عادي كيف المعتاد غير معلقه وقديته كيف ما كتلاحظوا. كنقادو ما بين فريزه وفريزه كنحاول ندخل فيها شويه ديال الكريم باش يشد بلاصتو. من بعد ندير واحد الكميه ديال الفريز. هنايا الفريز عادي، هذاك الفريز اللي بقاو لي، هذوك الطريفات اللي بقاو لي ملي قطعتهم مربعات صغيورين وعملتهم هنايا. من بعد كنعملوا شويه ديال الكريم باش من الفوق منه باش نثبتوا هذاك الفريز في هذيك الطبقه. من بعد كنعملوا طبقه اخرى
ديال الجينواز ديالنا ونكبوا ما تبقى ديال الكريمه. هذه هي الطريقه اللي كنستعملوها. بالنسبه للفاكهه هنايا استعملت الفريز، داكشي علاش كيتقالوا فريزي. يمكن لكم تستعملوا فرومبواز، راه درتها عند فيديو سابق عندي هنايا في القناه. ويمكن لكم تستعملوا الكيوي، اناناس كيتواتى معه مزيان، اناناس معلب، او البوار يعني البعويد معلب حتى هو. او يمكن لكم تستعملوا اي فاكهه بغيتو، من الافضل ما تكونش من الحوامض، من الافضل اي فاكهه. او يمكن لكم ديروا تشكيله ديال الفواكه كتسمى توتي فروتي، يعني ديروا كيوي، فريز، فرومبواز، فواكه حمراء، يعني اللي بغيتو لكم الاختيار. اناناس ديروا تشكيله في الاطار وتشكيله في الوسط، كيجي رائع. هاد الكريمه كتجي لذيذه. من بعد كندخلوهم للثلاجه يشدوا راسهم تقريبا واحد 6 سوايع، او المجمد واحد الساعه من الافضل. انا ما كنفضلش نستعمل نديرهم في المجمد، لان الفواكه من بعد ما كيدخلوا المجمد كيطلقوا الماء. داكشي علاش قلت لكم تستعملوا لي غودويد او المول اللي كيتحل باش تقدروا يجيكم ساهل تحلوا هذا المول ديالكم، هذا الكاطو ديالكم. من بعد التزيين كيبقى اختياري. انا استعملت شويه ديال الكريم شونتيي، يعني تقريبا واحد 100 غرام، ضفت ليها واحد معلقه كبيره ديال كريم تشيز، او يمكن لكم تعملوا غير كريمه شونتي بوحدها، او لكم الاختيار. بالنسبه للفريزي ها هو الشكل ديالو من بعد ما ديمونطيناه، هو كيجي رائع ولذيذ. يمكن لكم تزينوه غير هكا تزينوه بالفواكه. او في الاصل الكريم الفريزي كيتصايب بالكريم موسلين، يعني كريم باتيسي، كنضيفوا له الزبده. هي الكميه ديال الزبده كتكون كثيره، داكشي علاش انا كندير كريم دبلومات كيجي شويه خفيف. وكيزينوا من الفوق بالبات دامونت، يعني بات دامونت كيزينوا بها بالفوق. وهنايا تزيين قلت لكم انايا كيبقى اختياري، زينتو غير بالكريم شونتيي مطرب، بالجبن الحلواني، وزينتو بالفواكه الحمراء. عندي الفريز والفرومبواز والميغ، يعني كيبقى لكم الاختيار تزينوا باش ما بغيتو الفريزي ديالكم. كيجي لذيذ وخفيف وسهل وبسيط. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، وفيه جميع النصائح باش ينجح لكم هذا الفريزي. الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو في لاشين ديالي وفعلوا الجرس باش توصلوا ديما بالجديد. وشهيه طيبه، نهاركم